إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذنه لن يزل الله بقرآن يعصمنا إن حسنا ما إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإذنه وإذا نشأنا نشأ ومضينا مع الأنبياء لنبث الخير بأمتنا مهما الشر بها مهما الشر بها ونمد يد العون بحب لنخفف بعض الأثقال نتطوع لله بشوق لا نبغي شكرا لهما ونمد يد العون بحب لنخفف بعض الأثقال نتطوع لله بشوق لا نبغي شكرا لهما تبصرة تدعو لحياة أكثر إيمانا بجاه تبدل شوك العمر ربيعا وتخبئ كنزا فتعا معنا آيات الجنة تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال معنا آيات الجنة تبصرة عن كل ضلال أعددنا بضع رسالات